انا اول انسان يظهر لي انا كوميرسون في على طريق تانيو بيان كونتر فرحان فرحان يا بابا خصوصي انا جو سي كوميرسون ممكن مش يضرني ما نعرفش اسكو مش يضرني ولا ما يضرنيش انا راهي ما بعرف ما يزمش يصير روحو هكا هو هذا سي ان بروجي نتصور سي حلم ولازم يصير فما شكون فينا انا انترفيون كي انترفيون قال ما حلاش سويسرا انا نقول علاش ما نقولش سويسرا علاش ما نحلموش وما نوليوش معانا سويسرا علاش بالنسبة لي لو مترو فما كلكان اللي قال راهو المود دو في نتاع السياق سي سامحني احنا اليوم يلزمنا اون سادابت مع المترو اي نون با لو مترو اللي سادابت معانا مش المترو اللي سادابت مع حياتنا فهمت بيان سور مش الموت الله يرحمنا لكن فما اذا كان في جنازتنا ما نهضموش سي نورمال الجنازة نتاعنا مش تتعدى كارثة كيف كيف اذا كان كوميرس اليوم كل انسان يحب يخلي كرافته يتعدى يهز يشري خبزه سوني با نورمال اليوم وقت نشوفوا طريق تانيور يكرهها بالكل هذاك اون موان فيها شوفير الهو يعني كل عائله عنده زوج تذكرها وتلقى كل يوم كنا نخرجوا هذاك اون فوندو كل واحد عنده كرافته وكل واحد اون سول بيرسون قاعد تسوق اسكو سي نورمال يلزمنا احنا نبدلوا الموت اللي بتاعنا يلزمنا نبدلوا عيشتنا انا هذا رايي أنا عندي كتر كيستيون، فما أن بوان كيما جبتني شوية اللي هي كوم كوا فما أون بارتي باش تجي فيها، دليل مكتوب، أون بارتي باش تجي فيها في عشا الناس، سي بوركوا علاش أون بارتي فيها المترو علاش أون بارتي فيها في عشا الناس، أون دوزيام كيستيون في طريق تانيو فما لو باركينغ رولي فما 64 بلاص فوز أفي بريفو، أن باركينغ رولي 64 بلاص Il y a un deuxième parking, place parking relais de 27 places. Est-ce que vous ne voyez pas, c'est très peu par rapport à l'autre taille. Deuxième question. La troisième question, il y a la durée des travaux. Peut-être sur une durée de deux années, si j'ai bien compris, sur la ligne de terrain. Juste, comment vous avez prévu, est-ce que ça va être des travaux par tranche ou est-ce que vous allez attaquer en toute la ligne en même temps. La quatrième question, et je le vois vraiment très intéressante, est-ce que vous êtes au courant que pour l'instant, FAMA, en parallèle, une étude qui est en train de se faire à propos de l'étude de gare modale, multimodale, pour le gouvernorat de Sfax. D'ailleurs, ça fait trois semaines ou quatre semaines, d'ailleurs, est-ce que vous avez eu contact avec eux? Ça ne dure pas. Ah, tout le monde, clairement. Pour vous projeter sur l'année 2030 et 2040, tu en as échoué. Vous verrez que là, on fait comme ça, on va faire ça.